مرحبا، اليوم عندنا معلومات عن شراب ديكوبيكت. شراب ديكوبيكت يستخدم العديد من الاستخدامات، طبعا يستخدم البالغين والأطفال. استخداماته الرئيسية مضاد للرشح، مضاد للاحتقان، مضاد للسعال المصحوب بإفرازات أو مخاط، يعني يسمونه السعال الرطب. يعني هي تتكون من 3 مواد اللي هي الفينالفرين اللي يشتغل مضاد احتقان، الكلورفينارمين مضاد تحسس حكة عطاس رشح، أيضا مادة الجلاسيرول اللي هي طارد البلغم أو مذيبة للإفرازات الشعبية. الجرعة الرئيسية بالنسبة للأطفال راح يكون من 6 إلى 12 سنة 10 سي 3 مرات باليوم. بالنسبة للكبار البالغين اللي أكثر من 12 سنة يقدرون يستخدمونها 3 مرات باليوم 20 سي. بالنسبة للأطفال تحت 6 سنوات الأفضل استشارة الطبيب الأخصائي أو الصيدلاني. طبعا هم يعني حسب يعني اللي جاي نشوفه احنا الأطباء جالسين